السلام عليكم، شلونكم حبايب؟ طبعا ما صورتكم، راح اخلص الخبز وما صورت لكم. شوف ما شاء الله، شوفوا حبايب، صلوات كاهي. شوفوا بعدني بقت عندي كم خبزة واشوفكم. الله يحفظكم. هي بركة بالبيت هذا الخبز، بس تعرفون هسه اوضاع الغاز ماكو، يصير قحط علينا. شوف حبايب، شوفوا ما شاء الله استوى البني. صلوات بنات. شوف ما شاء الله، شوف حبايب صلوات، شوف شلون تفحت، شلون طحين. هذا مالت الوجبة. شوف ما شاء الله حبايب، شوف الخبز، سهمكم العافية على هالجمال الخبز كاهي والله. واحتمال بعد ما أخبز لأن الغاز شوي والوضع شلونه تعرفون بعد. مع السلامة.